هلا والله، شلونكم؟ شخباركم؟ أنا سند، ياباني، أتكلم عربي. هذا اليوم آخر حلقة اليوم، ويعني ثالث حلقة اليوم، يعني حلقة الظهر، حلقة الليل. فأنا أتكلم عن شنو أتكلم؟ لحظة، خليني أتذكر. حلقة الليل. نسيت والله، لحظة. تمام، أنا نسيت، بس أعلمكم اللغة اليابانية. شنو؟ شلون تقول، تعرفون شلون تقولون اليابان بالياباني؟ نيهون، نيهون، نيهون. تقدر تقول إيه، تلحق علي. نيهون يعني repeat after me. يعني نيهون هذا معناها اليابان. نيهون مو مثل اليابان، نطق نفسه مو مثل نطق نفسه. نيهون. و شنو تبون كلمات يابانية؟ هذا كتاب. شنو كتاب باللغة اليابانية؟ هون، هون، هون. كتاب هون. قول وراي، قول بعدين، قول بعدني. هون هذا كتاب عربي، كتاب تعليم عربي. اللغة العربية والعربي بالياباني شنو؟ تدرون ولا ما تدرون؟ تمام. عربية، عربية يعني عربي، يعني عربية، و جو يعني لغة، لغة. فعربية جو لغة العربية. زين، شوف هذا جهاز يطبخ، جهاز يطبخ العيش. اسمها سيهانكي، يعني rice cooking machine. اسمها سيهانكي، سيهانكي. والله يعني حسيت حاس أدرس الياباني يعني بطريقة غريبة. بس أهم شيء أنتو تدرسون يعني اللغة. يعني المدرس أكيد مهم، بس أكثر تمرينكم بنفسكم، تعلمكم بنفسكم هم بعد مهم، أو أكثر مهم أكثر. عرفت؟ أنا عربي تعلمت من المدرس، كنت أتعلم عند المدرس السنة الأولى، يعني أول سنة أدرس اللغة اليابانية، اللغة العربية. بس بعدين أنا يعني أنا استمرت، أنا استمر، استمريت واستمريت أدرس بنفسي. عرفت؟ يعني جهودكم بنفسكم وايد مهم. لا تعتمدون على يعني أحد، لا. هذا تزبط. المدرس بعد مهم، يعني اثنينهم مهم. زين، مدرس باللغة اليابانية شنو؟ تدرون؟ شنو؟ ما تدرون؟ ليه؟ هذا كلمة أساسية. 先生先生 مدرس 先生 يعني وفي شغلة أبي أضيفها. أنا مو زين أعلمكم اللغة اليابانية، قواعد اللغة اليابانية. أغلب اليابانيين عموما ما يعرفون قواعدها، وأكيد عندكم نفس الشيء، أنت وما تعرفون قواعد اللهجة الكويتية مثلا. تقدرون؟ جربوا، يعني جربوا علموني. يعني حسيت ما تقدرون لما كنت بالكويت. هذا طبيعي، يعني هذا طبيعي، شيء طبيعي. وبس عشان كذي أنا بس أعلمكم كلمات بسيطة، و يمكن أعلمكم قواعد بسيط، بس مو عميق. هذا ممكن غلط. يعني إذا أحاول أعلمكم قواعد عميق ممكن أغلط، فما أعلمكم. بس إذا تبون ممكن أحاول. زين، فنسيت أقول لكم أنا عندي class لغة اليابانية. إذا تبون سجلوا، إذا ما تبون تدرسوا بنفسكم. زين، ف شنو الأكل؟ الأكل هذا كلمة أساسية باللغة اليابانية. شنو؟ ما أسمع، عالي صوتك، عالي صوتك. ご飯ご飯ご飯 تفضلوا، تفضلون. اكتبوا، اكتبوا، اكتبوا على، يعني اكتبوا على كتاب 本 عشان ما تنسون. أنا ما راح أقول، ما راح يعني أكرر، ما راح أردد، أكرر كلمة اللي علمتها مرة. شلون نقول كرسي، كرسي، كرسي بالياباني؟ شنو؟ 椅子椅子椅子椅子 سهل صح؟ اللغة اليابانية سهلة صح؟ ايه صح، سهل سهل. يعني هذا النطق اللغة العربية أصعب من اللغة اليابانية، فأكيد أنتوا تقدرون تحفظون وتتعلمون وتتقنون عليه، صح؟ يعني هذا النتيجة طبيعية. زين، أنتوا نطقكم صعب. زين، و شنو بعد؟ آكل ولا ياكل ولا تاكل؟ شلون تقولون بالياباني؟ 食べる食べる食べる ليش أنا كذي اليوم لابس كذي؟ وايد بارد اليوم الجو اليابان، الجو هيروشيما وايد بارد، وايد بارد. باللغة اليابانية شنو؟ せーの、寒い寒い。 انتو اذا انا اقول せーの بعدين لازم تقول يعني اجابة، عرفت؟ لا. يعني لا تتردد. زين، صار لي 10 دقايق بلشت الحلقة، وأنا الحين هني أخلص الحلقة. زين، فنشوفكم على خير، و يعني أعطيكم اقتراح، وأنا تذكرت، يعني تذكرت الحين، توني تذكرت الحلقة، حلقة الليل، حلقة أوريكم فيها صور. نسيت والله، يعني كنت ناسي والله، سموح. يعني انت شكلكم مستانسين تشوفون الصور، زين، راح يعني اليوم طوفت، بس باكر ما راح اطوف واوريكم يعني. فمع السلامة، ونشوفكم على خير يا جماعة، وتصبحون على خير، بس أنا أنام أول.